حبينا، بس انتم هلا هلا كيفكم يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا منيح. اليوم عم بسمع الاخبار ومصدومة من الاخبار اللي عم بسمعها من مساء الثلاثاء. رح تجي عاصفة من الشرقية، ما بعرف من شمال الشرقية، ماني عارفة من وين يا اخواتي. ارتفاع الحرارة 30 مع غبرة، يعني انا رح موت شوب. بس انا ذكية، احزروا شو عملت؟ من اول امبارح بالليل خطر بالي قوم رتب اوضتي، ما رتبت اوضتي، رتبت تياب اوضتي، نزلت الصيفي وطلعت الشتوي، وحياة الله ليكو لابسة بيجامتي الصيفية، لابسة بيجامتي الصيفية، خلص ما في شتوية. قلت لها ماما بدي ابرد، بدي تلج، وانا هلا مشوبة فطسانة، فتعوا نعمل شي سلينا. الساعة 8:30، 8:25، يعني تمانية إلا خمسة، ما بعرف، okay 8:30 إلا 5. Okay، Dad dragged with me لحتى نعمل اي شي يسلينا وينسينا انه رح تجينا عاصفة كتير قوية. وكتير سمعت انه رح تجي عاصفات، كتير سمعت بس طنشت. قالت لي الماما انه ما صدق لانه كلهم كذابين وكلهم بيخترعوا من عقلهم، بس خلص طلع القرار وانا مصدومة ورح موت لانه انا عم جيب بوظة، انا عم جيب بوظة، يعني خلص الصيفية اجت يا جماعة، ما عاد في عواصف. من هلا عم قلكن، فقوموا رتبوا هالاوض، نزلوا ثيابكم الصيفية، ما تخلوا امكم تتعب، اشتغلوا شي، امكم دايما بتشتغل. قوموا يلا هلا انتوا عم تحضروني، قوموا ثبتوا التليفون ويلا بلشوا الشغل بالاوضة تبعيتكم. وبعرف ماني مبينة لانه الزفتة ما عم تضوي منيح. Okay نسيت شرجة لانه okay انسوا موضوعها، ويلا قوموا هلا لحتى تتجهزوا، ما تتجهزوا لحتى تحضروني وانا عم حدثكم وترتبوا اوضتكم وتنزلوا ثيابكم الصيفية وما تخلوا امكم تشتغل. بس اسألوا الماما بركي ما بدها. Okay okay تقريبا انكسرت الدنيا. Oh my God. Okay المراية وقعت، بس انه سمعت شي وقع؟ لا. Okay اسألوا المامي، وانا سألت الماما قالت لي okay، واخر هيدا الشهر يعني على 30 بدنا نبلش نشيل السجاد، او يمكن قبل، لانه عن جد خلص اجت الصيفية وانا ما في شي احكي. Okay على ال vanity، طيب مش vanity، انه على هيدا الشي اللي حطيته كرمال اغراضي تساع لانه منو بيتي. Okay حطيت هيدا ال gloss من Miss Beauty من matte lip gloss guys. هيدا ال lip gloss كتير بحبه، my favorites، بعطيه 10 على 10. فيه two color، هيدا ال color اللي هو اجى فيه، هيدا ال color انا اللي عملته، كان transparent وانا حطيته له لون. بعرف ماني مبينة اتخطى الموضوع، ما بعرف كيف بدي خليكم تشوفوني، بس انه easy ما فيها ضوء. Okay guys ال color تبعيته كتير حلوة، هذا اللي انا عملته، حطيت له لمعة لاني كتير بحب ال glitter، وهيدا اللي اجى معه، مع انه هيدا بعشقه حرفيا رح خلصن لانه كتير بستخدمه. وحاطة هيدا ال Mellow Love، يعني مرطب شفايف، فازلين للشفايف، حرفيا رح خلصه، ما له معي شي سنة، كتير بحبه. وهيدا ال lipstick green، بس اذا بتحطوه على ايدكم بصير pink، ما بعرف اذا ببين، بس هو بصير لونه pink color، وكتير بحبه، كتير مناسب لليومي. Okay يا حبيبتي اثبتي شو صاير لك. Okay وهيدا ال water tint من Beauty City guys، هيدا my favorite، بس مشكلته دغري انه بينشف، ما بقدر افركه، ولونه حلو وكتير بحبه. شبه Benefit بس منو Benefit، لانه ما عم بلاقي شركة Benefit بلبنان، خصوصا بطرابلس. لازم سافر على سيف، لازم سافر على سيفورا، لازم سافر على بيروت، روح على بيروت وروح على مول بيروت لحتى الاقي سيفورا، بس انه ماني مضطرة، لقيت شبيهه، والصراحة my favorite، وحرفيا حبي إله مبين ليكو. خلصته تقريبا، ما راح يبين عليكم بس كتير مبين علي، فكمان my favorite. هيدا الصراحة ليكو قديه مستخدمة منه، كنت كتير بعشق وعندي عشق لإله حرفيا، بس مشكلته انه دبق guys، دبق الصراحة، وانه ما بعرف، بس guys كتير استخدمته وكتير بحبه، مستحيل كبه. و my favorites. كان من انا وعمري تقريبا انه كان عندي منه كذا واحد، وضليتني اجيبه لانه بيذكرني بطفولتي. من شركة منا معروفة، من 1 دولار الصراحة، ما قالوا شركة، بس من Revlon. okay، تخطوا شركته، منا مهمة. هيدا my favorite، هيدا number 1، واكيد مبين. رح وصي خالتي اللي موجودة بألمانيا تجيب لي منه، لانه هو بألمانيا، ولدرجة شلت الجلدة لطلع ال product. okay، هيدا من Trend It Up. okay، عندي منه كتير product وماما عندها منه كتير product، لانه خالتي بدها بتجيب منه. ما بعرف اذا ال blush تبع ماما منه. yes، ماما ال blush تبعها منه. صراحة ال pigments تبعيته كتير قوية وكتير حلو، و pigments عن جد قوية وببين فيه. ماما عندها كتير ميك اب من هالشركة. okay، وهيدا ال lip balm من Rimmel، Fruity Glow Glowy، كتير بحبه، بستخدمه يوميا حرفيا. صار هوا بس انه اسا فيه products، كتير بستخدمه وكتير بحبه. هلا خليتوني طلعلكن هذيك، راح استخدمه، مستحيل اجيب منه اي شي، عن جد my favorite lip balm. هسه خلصنا. حتى هول guys، هول جبتهم من 1 دولار، حق الواحد 50,000 ليرة لبنانية. هيدا كان جبل، طبعا مبين انه قد بحبه. okay، وال pigment تبعته بتجنن. وهيدا كان هيك وكمان بس مخلصته، يعني بستخدم منه guys، my favorite lip balm، lip مش lip lip balm، lip balm تقريبا. وهيدا الفازلين. okay، اكيد بنسمع منهم بنشوفهم من شي يعني كتير، بس انا اللي عملته، جبت فازلين وكرهت لونه، حطيت له لون. وحاطة هيدي الماسكارا من Maybelline. هسه ما شفتوني بستخدمها، رح احاول انه هيك صير اعملكم get ready with me كتير. okay، وهيدا ال blush اللي عم فكر كبه، جيب blush Glam، لانه الصراحة خلص ما بعرف، بس ال pigment تبعته كتير قوية وكتير قوية كتير. ليكو، wow، ال pigments تبعيته مبينة اصلا. okay، كتير كتير بحبها ومبين. خلصته. okay، وهيدي ال brusher تبعت ال blush، وكمان حاطة هول تبعول الحواجب، بس أنا ما بشيل حواجبي، ما بخليني أصلا إنه بعمر ما بيسمح لهيدا الموضوع. okay، وحاطة هيدا المرطب الإيدين من ساكورا من SHEIN. okay guys، كتير حلو، ما بعد كل ال skin care تبعها منه ومواد طبيعية. هيدي ال deodorant من On guys، ريحتها بتجنن، كتير بحبها. هيدي ال roll on كمان من Lady Speed Stick، ريحتها بتجنن. هيدي الكولونيا من برازيل أصلية، اللهم صل على النبي، كتير بحبها وعندي منها كتير ومخلصة منها أكتر من 15 علبة، أنا صغيرة لهلا بستخدمها. okay، هدول ال skin care تبعيتي اللي كنت استخدمها كمان من ساكورا. اللهم صل على النبي، في عندي هدول ال two كمان رح خلصهم، بس رجعت ما عاد استخدمت شي، صرت استخدمهم لايدي ولجسمي. okay، مع انه كتير بحبهم، كتير حابة ارجع احطهم على وجهي. وهيدا كمان خلص رح يخلص، مخلصته مبين. كتير بحبه كتير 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 كتير. okay، حطيتهم بهالعلبة لاني كتير بضيعهم، لانهم كتير كتير mini. okay، وعندنا هيدا كتير بعشقه كتير كتير، بس انا ما عاد استخدمته لوجهي مثل ما قلتلكم كتير، بس بحبه السيدي لهلا my favorite تقريبا. okay، وعندي هيدا من هيدا عمل علبته تقريبا، فيكم تقولوا بس نفس الشركة يمكن تعرفوا قد هيدي تاني علبة، يمكن خلصت أول علبة وتاني علبة كنت حسه حلو، بس طلع مرطب عادي، ما لقيت فيه أي نتيجة. وهدول هن اللي أنا بستخدمهم. okay، فتعالوا نعمل أي شي خفيف الصراحة ينسينا هيدا الموضوع. okay، يلا let's do it لحتى نعمل أي شي. ماني مبينة أبدا أبدا أبدا. شو بعمل فيكي؟ ما في charger حتى هون. كيف بدي charger؟ خلاص رح شيلها. أنا مبينة ولا ماني مبينة؟ ما بعرف. okay ماما بتحب هيدا، هيدا يمكن تاني واحد ماما بتجيبه من Sheglam للحواجب، ماما بتعشقه. قال بدها تجيب الجل، بدها تجيب ميك اب كتير منهم، واساسا اسعارهم كتير مناسبة وكتير حلوة. okay فهلا يلا let's go نعمل get ready with me. Oh get ready with me يا احلى فراشات بالدنيا. ماني مبينة بعرف، ماني مبينة بعرف، بس يمكن هيدا اكتر فيديو هيك متحمسة هيك اعملكم كتير شغلات. okay رح اخبركم على كذا شغلة، بس حابة استخدم مرطب الصراحة، ارجع هيك استخدمه، انا كتير حابة هيك رطب وجهي بس ما لي قلب. okay رح اقول بكتير كتير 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 شغلات رح تصير معي بهالسنة الصيف، بس please ما تحسدوني، انا بدي اشي اخبركم في نفس الوقت ماني حابة اخبركم. هذا حطيت منه، ماني حابة اخبركم ابدا، ما بعرف ليه. فانا ماني رح اقول لكم، بس سنة الصيف رح يكون فيها كتير شغلات، كتير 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 شغلات حلوة، حرفيا كتير شغلات حلوة، وكتير كتير متحمسة اني صور لكم هالسنة الصيف. بدي اجيب اول شي كتير شغلات، بعملكم كتير get ready with me كتير. okay كتير كتير occasion، فكتير كتير كتير مبسوطة هالسنة، ما بعرف ليه، ما تسألوني ابدا، بس بعرف انه انا كتير مبسوطة هالسنة. بس هيدا ال lip tint ابدا ابدا صراحة ما بعرف قد ايه بعطيه على 10، بس يمكن عطيته بهديك فيديو 10 على 10، بس نسيت قلكن العادة تبعيته منها حلوة انه دغري بينشف، بس لونه كتير pigmented. ليكو شوفوا لونه بدون ما نفرك. okay ليكو لونه متل الدم، واذا فركناه لونه بجنن. ليكو wow حرفيا لونه كتير حلو، فهو لازم تكتروا منه لحتى يعطيكن ال effect اللي انتو بدكن اياه. مثل ما هلا عملت، كنت تكتروا كتير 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 كتير. okay المهم هالسنة الصيف رح تكون كتير في شغلات حلوة لإلكن هالسنة كتير. okay ليكو ايدي كيف صارت، معليه صارت red red كتير red، بس انه my favorite lip tint. اذا خلص برجع بجيب منه الصراحة لانه كتير حلو. بس هلا خلينا نشيل ال products من ايدينا. ياي ليكو ال pigment تبعته ما بينشال. هلا انا ما بعرف الصراحة، ما تسألوني كيف بدي اشيله، ماني عارفة ابدا، ماني عارفة كيف بدي اشيله وكيف بدي اشيله على ايدي وعلى وجهي. بده شي يكون يشيل الميك اب بسهولة، فرح استخدم هيدا خلصه، بس انا بدي اعمل فيه شي كتير حلو. okay حرفيا خلص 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 خلص. okay wow اكيد وجهي صار red كتير red، بس امتصن دغري، امتصن دغري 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 امتصن دغري. بس ايدي ما بعرف كيف هذا الشي بدي اشيله، بس انه easy. okay guys عندي هيدا من Trend It، ماما عندها منه كان، سرقت لها اياه طبعا. سرقت لها اياه، كتير بحبه. يا الله هلا يلا رفقاتي حبكت معهم يحكوني. okay فصراحة انا بدي انصحكم شغلة وقت تستخدموه، استخدموا beauty blender لدمجه لهيدا ال lip tint، بحس كتير احسنكم، احسن ما تستخدموا ايديكم، فجيبوا beauty blender خاصة بهيدا الشي. okay فهيدا خلص. mascara guys my favorite، هيدي الماسكارا من Maybelline، وصراحة برجع بجيب منها اذا خلصت، برجع بجيب منها وما بتدم ابدا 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 ابدا. بس هيدي my favorite mascara. okay وكتير كتير كتير قوية كتير، بس انا برجع بهالماسكارا برجع بستخدمها لحتى زبط الماسكارا بطريقة كتير منيحة كتير. okay بحتاجها. هيك بمشطهم وبخففهم، وكتير كتير منيحة، بنصحكم فيها. هو صراحة بدي لكم شي بدون ما اكذب، هالمسكرة يلي هلا فرجيكم هي مسكرة طبيعية عادية، بس أنا خلصت، فأنا الهبلة حطيت فيها شوية مي، شوي نقطة، وصرت استخدمها إنه كمان تزبط لي المسكرة. okay هلا guys هيدا يعمل حواجبي، وهدول number 1 بعملهم كل يوم وقت في وقت اروح اي مطرح. والصراحة فيكم تقولوا انه هذا هو الميك اب اللي انا بحطه، بحط هدول الشغلات اللي حاطتهم انا على ال vanity. هلا guys رح اقلها vanity، بس هي منا vanity، هتشبه شي ال vanity، بس انه okay. وكتير كتير كتير بحبها، كتير بحبها ما شوي. وكمان هيك يعني. وبس يا حلوين حبيباتي، انتو ان شاء الله تستفيدوا بهيك videos بعملكم اياهم. بعرف اني مبينة بس هلا رح تشوفوني. okay ليكو هيدا هو الميك اب، هيدا هو الميك اب ليكو. guys بدي شغلة، اساسا كل ماسكارات Maybelline بحبهم، بعطيهم number 1. okay guys، وهذا الميك اب اللي بعمله وين ما بروح، انه كتير glowy وكتير cute، وانه منه شي over، انا اشوف وانبسط. okay guys، ال blush من مبين لاني انا بحب يكون خفيف، ما كتير مبين، بعرف هون شوي لانه نشف. هذا هو الميك اب يا guys. والصراحة حابة اعملكم هيك vlogs، بس انه شورت يكونوا قد ركضتي، يكونوا سريعين، مش مثل هلا انه حدثتكم. وكمان كتير حابة انه ما بعرف هيك اعملكم حياتي وكون طبيعية، انه ما اتصنع ابدا، انه لانه انا اساسا ما بتصنع، بس انتو هيك بتقولوا، فانا فرجيكم حقيقتي، يعني هي حقيقتي. واللي منه عاجبه برجع بقول اشي لل follow يتقحط من هون، ما بيهمني. متابعين اللي بيحبوني بحطهم فوق راسي، وانتو كلكم تحت اجري. وهيك، و bye bye.